Bonjour tout le monde. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا la série des vidéos du développement des sites web statiques avec HTML5 et CSS3 et on va voir les tableaux en HTML5. Donc, pour insérer un tableau, voir l'exemple اللي حدانا دابا اللي عندنا اليوم. Donc, قبل ما نتطرقوا la syntaxe en HTML ديال la réalisation du tableau suivant, غادي نحاولوا نشوفوا l'interprétation du navigateur. Comment il va interpréter l'exécution de ce tableau. En réalité, les étapes de la création de ce tableau, comment elles vont être interprétées par le navigateur, غادي نبداو déjà une réservation de l'espace. Donc, on déclare qu'il y a un espace qui sera dédié au tableau. راه البداية ديالو وراه النهاية ديالو. ومن بعد il va commencer à créer ligne par ligne بهذه الطريقة هذه. Il va créer la ligne الأولى البداية ديالها والنهاية ديالها. ومن بعد غادي يبدا كيعمر ليا لا لين بلي سيلول كي لا كومبوز بلي سيلول دو دوني اللي كيكونوها. باغ اكزومبل عندي هنايا دي سيلول دو تيتر اولا دي زونتيت دو تابلو. غادي كري لا بروميير سيلول البدايه ديالها والنهايه ديالها وغادي يحط فيها لو كونتوني ديالها. ومن بعد غادي يسد هذيك لا سيلول وغادي يدوز يدير لا كرياسيون ديال لا دوزيام سيلول ويحط فيها المحتوى ديالها وغادي يسدها. وغادي يدوز لوطخ سيلول ويحط المحتوى ديالها ويسدها حتى تيساليو كاع لي سيلول ديال لا بروميير لين. ملي غايساليو غادي يسد هذيك لا لين وغادي يدوز بوغ لا كرياسيون دون نوفيل لين. دونك لا لين كي لا سوي اي دونك حتى هي غادي يمشي معاها بنفس لو كونسيبت. il va commencer à créer les cellules بالمحتويات ديالهم ويسدهم حتى يساليهم. ومن بعد غادي يدوز لا كرياسيون ديال لا تروازيام لين اكسيتيرا اكسيتيرا حتى كيسالي لو طابلو ديالي. ومن بعد كيسد لا لين وكيسد لو طابلو. فوالا. دونك غادي نحاولوا دابا نشوفوا لا سانتاكس اتش تي ام ال ديال هاد الانتربريتاسيون اللي قلنا دابا. دونك فوالا غادي نخدموا على ان طابلو اللي كتشوفوا دابا قدامكم مكون من جوج ديال لي لين. اون ليني فيها لي تيتر دو طابلو اولا لي زون تيت دو طابلو و اون اوتر ليني اللي فيها لي دوني دو طابلو. à titre d'information la ligne d'un tableau اللي هي en anglais table row غادي تعطينا لا باليز تي ار. لو تيتر او لا لون تيت دو تابلو غادي يعطيني تيبل هيدر اون انجلي. دونك منو غادي تجيني لا باليز تي اش. دونك لا دوني دو تابلو اللي بقات ليا تيبل داتا غتعطيني لا باليز تي دي. دونك الا جينا دابا نتبعو لو كونسيبت ديال l'interprétation du navigateur اللي قلنا قبيله. نورمالمون on va commencer par la déclaration d'un tableau. ها هي تيبل سلاش تيبل البدايه ديالو النهايه ديالو. وقلنا بانه من بعد ما كندير لا ريزيرفاسيون ديال ليسباس ديالي جو في كومونسي باغ كريي ليني باغ لين. اي دونك جو في كومونسي باغ لا بروميير ليني دو تابلو كيف ما قدامكم لا ليني دو تابلو هي لا باليز ديالها هي تي ار. دونك فوالا البدايه ديالها والنهايه ديالها. وفي وسط هاد لا لين جو في كومونسي كريي 3 سيلول دو تيتر. دونك فوالا لي سيلول دو تيتر قلنا لا باليز ديالهم هي تي اش. دونك غادي ندير الاولى ديال تيتر 1 ديال تيتر 2 وديال تيتر 3 على هذا الشكل هذا. كل وحده بالبدايه ديالها والنهايه ديالها وكنسد لا لين تي ار. من بعد غادي نحاول نكري اون دوزيام لين. ها هي البدايه ديالها والنهايه ديالها. وغادي نبدا كندير فيها لي دوني دو تابلو اللي هما لي باليز تي دي. وعندي ثلاثه في وسط هاد لا لين غادي نحطهم كوم سوي. Et donc هذه هي لا syntaxe HTML ديال لو تابلو اللي عندي قدامي. Maintenant on va passer la fusion des cellules وغادي نبداو بلا fusion horizontale. دونك الدمج الافقي ديال الخانات. كيف ما كتلاحظوا الشباب في هذا لو طابلو اللي عندي لا بروميير لين فيها لي دو سيلول ديال لي دو كولون ils sont fusionnés. عندي لا سيلول ديال لا كولون الاولى مع لا سيلول ديال لا كولون الثانيه بجوجهم ils sont fusionnés. دونك فوالا. دونك غادي تولي لا لين الاولى عندي فيها غير اون سول سيلول دامجه ليا جوج ديال لي سيلول ديال لي دو كولون. دونك هنايا باش ندير لا سانتاكس غادي نديكلاري لو طابلو ديالي. غادي نديكلاري لا بروميير لين. لا بروميير لين غادي تكون فيها اون سيلول. دونك ولكن اون سيلول اللي فيها اون فوزيون دو دو سيلول دو دو كولون ديفيرونت. غادي نعبر عليها بواحد لاتريبيو كول سبان بيسكو غادي ندير الادماج
ديال جوج ديال لي سيلول من دو كولون ديفيرونت، غادي ندير لا باليز تي اش، وغادي نقول ليه اودي كري لي اون سيلول اللي غادي تكون تدمج ليا لي دو سيلول من لي دو كولون. داكشي علاش غادي ندير اتريبي كول سبان ايت ايكال ا 2. فوالا، بالنسبه لي هنا لا بروميير لين سالات، لا دوزيام لين غتبقى غاديه عاديه. جو في كري لا دوزيام لين وغادي ندير فيها جوج ديال لي دوني تي دي بهذا الستيل هذا. اي دونك هذا هو لا سانتاكس اش تي ام ال ديال هذا لو طابلو اللي فيه لا فيزيون دو دو سيلول اوريزونتالمون. غادي نشوفوا دابا لو كا كونترير ملي غادي نبغي ندير لا فيزيون فيرتيكال. فوالا، كيف ما كتلاحظوا عندي هنايا لا فيزيون ديال لي سيلول ديالاش ديال دو لين ديفيرونت. عندي لا سيلول دو لا بروميير لين تدارت لها لا فيزيون مع لا سيلول دو لا دوزيام لين، دونك جوج ديال لي سيلول ديال دو لينيو ديفيرونت. داكشي علاش هنايا غادي نخدم لاتريبut رو سبان. دونك la syntaxe, je vais déclarer mon tableau. Je vais ouvrir la première ligne. La première ligne, faites attention, l'effet a juge ديال les cellules. Donc la fusion membre du RH indique la première ligne. Donc voilà. غادي ندير هنايا لا ليني تي اش، وغادي ندير لا رو سبان. غنقول له الخانه الاولى اللي كتنتمي لا لين الاولى دمجها ليا مع الخانه اللي تحتها ديالت لا ليني الاخرى اللي تحت منها، دو لوتيليزاسيون ديال لاتريبو رو سبان. وهنا درت الادماج ديال جوج ديال لي سيلول، دونك غندير ليه رو سبان ايت ايكال 2، وغادي نكتب المحتوى ديالها دو سيلول فيزيوني، وغادي نسد لو تيتر ديالي. عاد حداها لا دوزيام لين غادي تكون اون باليز تي دي، اون سيلول دو دوني اللي هي عاديه. دابا غادي نسد لا لين ديالي وغادي نكريي اون نوفيل لين، واللي غادي تبقى ليا فيها اون سول دوني. علاش؟ حيت لا لين، حيت لا سيلول اللي حداها الا تي ديجا ريزيرفي الفوق في لا فيزيون مع اون اوتر سيلول، دونك غتبقى ليا اون سول سيلول اللي غادي تخصني ديال لي دوني هي تي دي دوني 2 سلاش تي دي. Voilà, notre vidéo arrive à son terme, donc je vous souhaite une bonne formation.